اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا ذا البر ولا يمن عليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت زهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علي في الرزق فامحو اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وتردي وإقطار رزقي، وأثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إلهي بالتجلي الأعظم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أسألك في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، لا إله إلا أنت زهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علي في الرزق فامحو اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وتردي وإقتار رزقي، وأثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك المرسل: يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إلهي بالتجلي الأعظم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أسألك في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد
اللهم يا ذا المن ولا يمن عليه يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام لا إله إلا أنت زهر اللاجئين وجار المستجيرين وأمان الخائفين. اللهم إن كنت كتبتني عندك في أم الكتاب شقيا أو محروما أو مطرودا أو مقترا علي في الرزق فامحو اللهم بفضلك شقاوتي وحرماني وتردي وإختار رزقي وأثبتني عندك في أم الكتاب سعيدا مرزوقا موفقا للخيرات، فإنك قلت وقولك الحق في كتابك المنزل على لسان نبيك صلى الله عليه وسلم المرسل يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب. إلهي أسألك بالتجلي العظم وبجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم في ليلة النصف من شهر شعبان المكرم التي يفرق فيها كل أمر حكيم ويبرم أن تكشف عنا من البلاء ما نعلم وما لا نعلم وما أنت به أعلم، إنك أنت الأعز الأكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أقسمت عليك ببسط يدك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطينا جميعا مع المسلمين خير ما نفذت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وأحاط به علمك، واكفنا شر ما هو ضد لذلك، وأكمل ديننا وأتمم علينا نعمتك وتولى قبض أرواحنا بيدك حسابنا بنفسك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أقسمت عليك ببسط يدك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطينا مع المسلمين جميعا خير ما نفذت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك وجرى به قلمك وأحاط به علمك، واكفنا شر ما هو ضد لذلك، واكمل ديننا واتمم علينا نعمتك. تولى قبض أرواحنا بيدك حسابنا بنفسك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أقسمت عليك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أقسمت عليك ببسط يدك وكرم وجهك ونور عينيك وكمال أعينك أن تعطينا مع المسلمين جميعا إلى يوم القيامة خير ما نفذت به مشيئتك وتعلقت به قدرتك
وجرى به قلمك وأحاط به علمك، واكفنا شر ما هو ضد لذلك، واكمل ديننا واتمم علينا نعمتك، تولى قبض أرواحنا بيدك، حسابنا بنفسك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. جزا الله عنا السيد الكريم السيد الأعظم سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم أبلغه منا السلام واردد علينا كرما وفضلا وإحسانا وعفوا منه السلام، واجعل سلامه علينا في الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. أمانا ظاهرا باطنا دائما أبدا من كل سوء ومن كل مكروه ومن كل معصية ومن كل عدو ومن كل مرض ومن كل مصيبة في الدين والدنيا والآخرة، في الأهل والجسد والمال والولد والمسلمين أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.